في البداية تحية نضالية داخل التنسيقية الوطنية للأساتذة الذين فرض عليهم التعاقد. يعني هذه الوقفة كتجي في سياق تنزيل البرنامج النضالي اللي تسطر على مستوى يعني مدينة فاس في المجلس الوطني الأخير، اللي تسطرت مجموعة من المحطات يعني أشكال نضالية محلية في السياق ديال المعركة ديال إسقاط مخطط التعاقد وإدماج كافة الأساتذة في الوظيفة العمومية. يعني في هذا السياق هذه الوقفه يعني كاين الحضور ديال الاساتذه، ديال الطلبه، ديال مجموعه من يعني حقوقيين، كاين تلاميذ، كاين مجموعه من الفئات يعني الحاضره يعني في هذا الشكل النضالي اللي دعت له التنسيقيه الاقليميه بطبيعه الحال تنزيلا للبرنامج الوطني. حنا نجدد رفضنا القاطع ديال مخطط التعاقد، ونقول بان لا تنازل عن الادماج في أسلاك الوظيفة العمومية، ولا تنازل عن إسقاط مخطط التعاقد الذي يهدف بطبيعة الحال إلى تفكيك المدرسة العمومية، والذي يهدف إلى خوصصة التعليم والمزيد من القضاء على المرفق العمومي. نقول بأن احنا مطالبنا عادلة ومشروعة متمثلة أساسا بطبيعة الحال في الإدماج. يعني الإدماج في أسلاك الوظيفة العمومية فهو حق دستوري لنا، كما أيضا تأتي هذه الوقفة ردا على التصريحات الأخيرة المتناقضة يعني الناس ديال الوزارة، تصريحات متناقضة بين وبين، يعني ما كيقولوش تصريح واحد. يعني كيقول لك بان تم اسقاط التعاقد، وفي نفس السياق كيقول لك راه مازال التعاقد ساري المفعول. بمعنى في هذا السياق بالاضافه للتهديدات اللي كنواجهوها، التهديدات بالطرد وخرق سافر يعني للدستور، لان حنا كنعبروا على مطالبنا، حنا ماشي غايبين، حنا نطالب بحقوقنا، حنا رحنا في اضراب. وفي نفس السياق بالنسبه للتلاميذ وما الى ذلك، لان الدوله تقول بان احنا باغيين نضيعوا التلاميذ وما الى ذلك، نقول بان هذا لا اساس له من الصحه، بحيث ان المعركه ديالنا بدات يعني منذ يوم 4 يعني مارس من السنه الفارطه، وكانت اشكال يعني في ايام ديال العطله، و6 ماي يعني كانت في يوم الاحد مسيره في الرباط، كانت مجموعه من المحطات في مراكش 23 يونيو كانت في العطله، كان اعتصام ايضا على مستوى الرباط في يوم ديال العطله، ولكن هاد الناس ما كيستجبوش لمطالبنا، وبالتالي حنا مشينا يعني في هذا السياق ديال التصعيد. وتحيه نضاليه للجميع. تحيه حقوقيه عاليه، تحيه جميع متتبعي الموقع زايو سيتي. الان كتشاهدوا كاينه وقفه احتجاجيه من تنظيم التنسيقيه الوطنيه الاساتذه الذين فرض عليهم التعاقد فرع الناظور. الجمعيه المغربيه لحقوق الانسان انسجاما مع مبادئها ومواقفها الثابته حضرت اليوم من اجل مؤازره هذه الفئه من رجال ونساء التعليم الشرفاء الذين ابوا الا ان يعبروا عن رفضهم المطلق والقاطع للاجراءات المجحفه المتمثله في التعاقد، ومطالبتهم الشرعيه بالادماج في الوظيفه العموميه. ونحن في الجمعيه المغربيه لحقوق الانسان فرع زايو، وتعبيرا عن موقف الجمعيه وطنيا، نحن نتضامن مع الاساتذه الذين فرض عليهم التعاقد، ونطالب باسقاط التعاقد وادماجهم في الوظيفه العموميه. وهذه المحطه هذه ما هي الا جزء من المحطات النضاليه التي خاضتها التنسيقيه، ونحن نشد على ايديهم ونحييهم بحراره. كذلك نشكر جميع الاطارات والساكنه زايو التي عودتنا على الالتفاف على القضايا العادله والمشروعه من خلال المطالب المشروعه. دائما الساكنه كانت في الموعد، نحييهم كذلك، ونحيي جميع المتدخلين في هذه المحطه والحاضرين وكل الشرفاء وكل الحرائر والاحرار. تحيه نضاليه. تحيه نضاليه لجميع الاخوه والاخوات الاساتذه الذين فرض عليهم التعاقد في هذه المعركه البطوليه. الوقفه الاحتجاجيه اليوم بمدينه زايو التي جسدتها بطبيعه الحال التنسيقيه الاقليميه للاساتذه الذين فرض عليهم التعاقد باقليم الناظور باسم النقابه الوطنيه للتعليم المنضويه تحت لواء الكونفدراليه الديمقراطيه للشغل. نحيي عاليا جميع الاطارات النقابيه والجمعويه والحقوقيه التي تدعم بشكل ميداني هذا الملف. ملف الاساتذه الذين فرض عليهم التعاقد هو ملف الشعب المغربي. في بداية يونيو 2016 من داخل الكونفدرالية الديمقراطية للشغل
أكدنا في بيان مركزي على رفضنا القاطع للتشغيل بالتعاقد، لا لشيء إلا لأنه يكرس الهشاشة، لا لشيء إلا لأنه يدمر الوظيفة العمومية. وبالتالي ومن داخل النقابة الوطنية للتعليم المنضوية تحت لواء الكونفدرالية الديمقراطية للشغل، المطلب الأساسي لجميع الشعب المغربي ومن بينها بطبيعة الحال التنسيقية الوطنية للأساتذة الذين فرض عليهم التعاقد والهيئات النقابية الأكثر تمثيلية، ومن ضمنها بطبيعة الحال النقابة الوطنية للتعليم المنضوية تحت لواء الكونفدرالية الديمقراطية للشغل، هو إدماج الأساتذة في نظام أساسي واحد وموحد في الوظيفة العمومية بطبيعة الحال حتى يتم التساوي مع إخوانهم الرسميين. نؤكد في هذه المعركة أننا بجانب إخواننا وأخواتنا الأساتذة الذين فرض عليهم التعاقد ليس بطبيعة الحال من أجل الدعم، وإنما قناعتنا من داخل الكونفدرالية الديمقراطية للشغل وقناعتنا من داخل النقابة الوطنية للتعليم على أساس أن المسألة تتعلق بالدفاع عن المدرسة العمومية. اليوم نسجل من داخل النقابة الوطنية للتعليم المنضوية تحت لواء الكونفدرالية الديمقراطية للشغل الهجوم القوي التي تنهجه الحكومة الحالية والحكومة السابقة على الوظيفة العمومية وتدمر وتريد تدمير المدرسة العمومية من خلال مجموعة من الإجراءات اللا شعبية واللا ديمقراطية، وآخرها بطبيعة الحال هو قانون الإطار 1751 الذي يتعلق بضرب المجانية وفي محتواه على أساس أن الأسر الميسورة تؤدي والأسر المعوزة لا تؤدي. نحن من داخل النقابة الوطنية للتعليم المنضوية تحت لواء الكونفدرالية الديمقراطية للشغل نؤكد للرأي العام وللشعب المغربي أن الأسر الميسورة داخل المغرب لا تدرس أبنائها داخل الوطن بل خارجه. والتنظيم التعليمي اللي كاين على المستوى الوطني هذا تعليم عمومي، هذا تعليم خصوصي، هذو بعثات، هذا تعليم عتيق، 4 أنواع من التعليم داخل الوطن يؤكد لنا بالملموس تخبط الدولة المغربية والحكومة المغربية حول نهج سياسة شعبية بطبيعة الحال من أجل تعميم عمومي جيد لجميع أبناء الشعب المغربي. نؤكد في هذه الوقفة الاحتجاجية الناجحة التي ساهمت من داخلها النقابة الوطنية للتعليم المنضوية تحت لواء الكونفدرالية الديمقراطية للشغل على المستوى المحلي بمدينة زايو، نؤكد لجميع الرأي العام أننا نتبنى هذا الملف جملة وتفصيلا لا بديل عن الإدماج. وبالتالي إن كان مجموعة من الوزراء يتحدثون عن الوطنية فأنا نقول لهم أن الوطنية الحقيقية تبتدئ بإدماج الأساتذة الذين فرض عليهم التعاقد في نظام أساسي واحد وموحد يجمع جميع نساء التعليم، لا لتشتيت أسرة التعليم، لا لتدمير المدرسة العمومية، لا لإقبال المدرسة العمومية. فنحن سنكون بالمرصاد لكل اللوبيات التي تسعى إلى تشتيت الأسرة ديال التعليم. بهذه المناسبة كذلك نحيي الإدارة التربوية على المستوى ديال الجهة الشرقية ومدينة زايو وإقليم ديال الناظور على الموقف الثابت والموقف الرجولي على المستوى عدم تفعيل الانقطاع عن العمل للأساتذة المضربين، لأننا في النقابة الوطنية للتعليم نؤكد من هذه المحطة أن الأساتذة الذين فرض عليهم التعاقد هم في محطة نضالية، هم في إضراب جسدوه على المستوى الوطني في أسبوعه الثالث، وبالتالي هذا ينص عليه الدستور وليس في وضعية انقطاع عن العمل نهائيا. وبالتالي تحية عالية وتحية نضالية عالية وصادقة باسم النقابة الوطنية للتعليم المنضوية تحت لواء الكونفدرالية الديمقراطية للشغل إلى الإدارة التربوية التي جسدت موقفا واحدا هو رفض أنها تستعمل بطبيعة الحال كيد لتكسير جميع النضالات. نحيي عاليا الأساتذة الرسميين الذين رفضوا جملة وتفصيلا تسليم حصص الأساتذة المضربين. نحيي عاليا جمعية آباء وأمهات أولياء التلاميذ في عديد من المناطق التي وعت وبشكل مسؤول أن القضية ديال الأساتذة الذين فرض عليهم التعاقد هي قضية الشعب المغربي، هي قضية جميع القوى التقدمية، جميع الهيئات النقابية الديمقراطية، جميع الهيئات الحقوقية. وبطبيعة الحال لا لتدمير المدرسة العمومية، البديل الوحيد هو الإدماج والإدماج في الوظيفة العمومية. وتحية نضالية. إذا بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إذا تأتي هذه الوقفة في إطار تنزيل البرنامج النضالي الذي دعت إليه تنسيقية الأساتذة أو التنسيقية الوطنية للأساتذة الذين فرض عليهم التعاقد، طبعا بعد مجموعة من الأشواط التي
التي قطعتها بحمل الشارات وكذلك الإضرابات في أيام العطل وفي الأحد. وطبعا لما واجهتنا أو لما قابلت الدولة هذه المطالب بالرفض، إذن أجبرنا على التصعيد، طبعا تصعيد بقيام مجموعة من الأشكال النضالية على مستوى الإقليم وعلى مستوى الجهات، وكذلك مسيرة الوطنية القادمة. طبعا على مستوى الإقليم نحن اليوم متواجدون في مدينة زايو المناضلة، طبعا لكي نرفع شعاراتنا ونقول لا للتعاقد، نعم للإدماج. طبعا وهذا التعاقد كما نعرف جميعا هو إجهاز على المدرسة العمومية وإجهاز على حقوق الشعب في تعليم جيد وتعليم مريح لكافة الشعب المغربي. في الأخير ندعو كافة الهيئات أو الإطارات النقابية والهيئات والجمعيات إلى ضرورة الالتفاف حول تنسيقيتنا العتيدة من أجل خوض معركتنا التي كما قلنا تستهدف رفع جودة التعليم ورفض التعاقد المشؤوم، وهذا التعاقد هو تعاقد الذل والعار. وتحية نضالية لجميع أو لعموم الشعب المغربي. عبد الله إبراهيم بصفتي نائب رئيس الهيئة المغربية لحقوق الإنسان وطنيا وعضو مكتبها المحلي. نحن في الهيئة أولا من حيث ما هو مبدئي أصدرنا بيانا وطنيا وبيانا محليا نعلن فيه الدعم اللامشروط لفئة الأساتذة والأستاذات الذين فرض عليهم التعاقد في شكل من أشكال التدليس والمناورة على أبناء الشعب المغربي. بالنسبة إلينا كذلك لا بد وأن نشيد وننوه بالمعارك البطولية التي تخوضها هذه الفئة على المستوى الجهوي وعلى المستوى الإقليمي وعلى المستوى الوطني كذلك. من جهة أخرى لا بد وأن نؤكد على أن هذه المسيرات وبالرغم من تميزها بنوع من التحضر وبنوع من السلمية إلا أننا نسجل في المقابل عنف الدولة المغربية ضد هذه الفئات واستعمالها ونزيعها نحو العنف كما حدث أمس في بطاطا. بالنسبة إلينا في الهيئة المغربية لحقوق الإنسان نحضر بشكل واسع منخرطات ومنخرطة الهيئة المغربية لحقوق الإنسان في هذه المسيرة التي ننجزها بشوارع مدينة زايو، ونعلن بأن ما تقوم به الدولة في حق المدرسة العمومية هو جريمة بكاملة الأوصاف، ونتأكد يوما عن يوم بأن هناك إرادة سياسية للإجهاز على التعليم العمومي، وهذا لا يمكن أن نقبله كشعب مغربي وكأطياف شعب مغربي. لا بد أن نتوحد، لا بد أن ننزل بشكل ميداني إلى الشارع من أجل رد الاعتبار إلى المدرسة العمومية، لأن المكتسبات والنضالات على المدرسة العمومية منذ 65 إلى الآن ركبنا مجموعة من المكتسبات، إلا أننا الآن هذه المكتسبات أصبحت مهددة. هذا جانب. من جانب آخر لا بد وأن نؤكد بأن عناد الحكومة الملتحية يضرب في العمق استقرار الشعب المغربي ويجعل مستقبله على كف عفريت. لذلك نجدد دعوتنا كحقوقيين إلى الحكومة ومن خلالها إلى وزير التعليم من أجل التراجع الفوري، ونقول بأننا يمكن أن نعصف بالموسم الدراسي في ظل هذا العناد. لا يمكن أن يكون المغرب مزرعة، لا يمكن أن يكون المغرب ملحقة لللوبيات الصهيونية العالمية التي تتحكم في رقاب الشعوب. نعلن كذلك من جهة أخرى بأننا كشعب مغربي نصطف إلى جانب الأستاذ من أجل المدرسة العمومية ومن أجل حق أبنائنا في التمدرس، ووقوفنا إلى جانب هذه الفئة هو بمثابة تحصين للمدرسة العمومية على مستوى المحلي. نفكر كهيئة مغربية في مبادرة محلية تهدف إلى خلق تنسيقية محلية من جميع الأطياف السياسية والحقوقية لننزل الشارع إلى جانب هذه الفئة. ويبقى من المهم كذلك أن نؤكد بأنه إذا كان
بالنسبة للجزائر وبالنسبة لتونس قد تم التراجع على هذا المخطط الصهيوني، فإن المغرب بالنسبة إلينا قد تأخر في إعلان هذا التراجع الذي ينتظره الشعب المغربي وليس هذه الفئة. سنظل إلى جانب هذه الفئة وسنظل مكافحين من أجل المدرسة العمومية، ولن نتنازل ولن نركع على ما تمليه حكومة فاقدة للشرعية بات رحيلها مؤكدا، ونسعى إلى الله تعالى أن يعجل برحيلها والسلام. تحية نضالية للأساتذة الذين فرض عليهم التعاقد. طبعا نزف هذه التحية باسم المكتب ديال الفرع المحلي للنقابة الوطنية للتعليم العضو في الفيدرالية الديمقراطية للشغل. طبعا اليوم نحن هنا في زايو من أجل التنديد بالسياسات الرجعية والتصفوية التي تستهدف الضرب في مكتسبات الشغيلة التعليمية والتنديد بالمخططات التخريبية والعشوائية الغير المحسوبة التي تنتهجها الحكومة المغربية، وذلك من خلال سياسة التعاقد التي أصبحت سياسة معروفة. الهدف منها هو ضرب المكتسبات ديال الشغيلة التعليمية، ضرب المدرسة العمومية في الصميم، والقضاء على الاستقرار المهني والنفسي ديال الاستاذ. وطبعا نحن في الفيدراليه الديمقراطيه للشغل النقابه الوطنيه للتعليم المكتب المحلي زايو نرفض هذه الممارسات، ونحن نعلنها باننا دائما ما كنا وسنظل في صفوف هموم الشعب المغربي وفي صفوف هموم الاساتذه الذين فرض عليهم التعاقد وباقي الفئات التعليميه وجميع المطالب التي تدافع عنها الشغيلة التعليمية على اختلافها. نطالب الوزارة بالتدخل العاجل وحل جميع الملفات العالقة بجرأة وشجاعة بدل الهروب إلى الوراء وبدل سياسة الأذان الصماء التي تستهدف طبعا التماطل دون أن تقوم بحل هذه الإشكالات بطريقة اللي هي حضارية وواعية بما يضمن الاستقرار النفسي والمهني للأساتذة. طبعا نحن في جانب الأساتذة الذين فرض عليهم التعاقد ونطالب بإسقاط المخطط ديال التعاقد وبالتالي إدماج هذه الفئة ضمن أسلاك الوظيفة العمومية وفي النظام الأساسي الخاص بموظفي وزارة التربية الوطنية. تحية نضالية من المكتب المحلي لفرع زايو للنقابة الوطنية للتعليم العضو في الفيدرالية الديمقراطية للشغل. تحية لكل الغيور على هذا القطاع الحيوي. دمنا ودمتم للنضال الأوفياء مزيدا من الصمود، وكذلك ندد في النهاية بجميع الإجراءات التي تمارس في حق المديرين والمديرات من أجل كسر معركة الأسدى الذين فرض عليهم التعاقد، وبالتالي نرفض مثل هذه الإجراءات اللا قانونية ولا تربوية ولا أخلاقية، وكذلك لأنها تطعن في الحق الدستوري القاضي بالحق في الإضراب. تحية نضالية لكم وتحية لهذا المنبر الإعلامي. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه. باسم جماعة العدل والإحسان بزايو نهنئ التنسيقية الوطنية للأساتذة الذين فرض عليهم التعاقد على نجاح هذه المسيرة المشهودة من أجل المطالبة بحقوقهم والمطالبة بإسقاط المرسوم المشؤوم، وكذلك التنديد بسياسة الدولة الفاشلة في قطاع التعليم. هذه المسيرة اللي كتحضرها مجموعة ديال الإطارات الحقوقية والنقابية والسياسية والجمعوية، وكذلك جمعية أولياء التلاميذ والطلبة والتلاميذ لمساندة نضال هذه الفئة التي تطالب بإسقاط قلت المرسوم التعاقد. هذا المرسوم اللي كيأتي كخطوة أولى في مسار ضرب مجانية التعليم بالمغرب. كلنا نعرف أن المغاربة يعني يعانون الفقر، يعانون الهشاشة، يعانون التهميش، والأكيد أن هذا العشرية الأخيرة الدولة المخزنية تحاول ما أمكن أن تجهز على باقي ما تبقى من حقوق الشعب، ولكن أن لهم ذلك فالشعب سيقول كلمته بهذا التضامن وهذا الالتحام مع هذه الفئة المضطهدة واللي تعرضت للقمع في مجموعة ديال المواقع، موقع وجدة ومجموعة المواقع أخرى تعرضوا للقمع أثناء اعتصاماتهم أمام الأكاديميات. كذلك هذه الوحدة النقابية وهذه الوحدة الجمعوية والسياسية في المغرب ككل، الأكيد أنها ستسقط هذا المرسوم المشؤوم وستسقط هذه السياسة الفاشلة للدولة من أجل ضرب قلت مجانية التعليم وضرب تخريب المدرسة العمومية وتسليع التعليم.
بحيث انه كلنا كنعرفوا انه الشعب المغربي ما قادرش انه ينفق على الابناء ديالو في التم دروس ديالهم، وهذه الخطوه هذه اكيد انها بمثابه بيع المدرسه العموميه للشركات وللمقاولات من اجل تنفيذ اجندات خارجيه، اجندات دول الاستكبار العالمي ومؤسسات الماليه التي تفرض اجندتها على الحكومات المستضعفه. فتحيه لهذا الحضور الكبير وهذا الحشد الكبير هنا بمدينه زايو، وعلى نجاح هذه المسيره من اجل ابلاغ رساله واضحه للدوله المخزنيه انه لا تنازل عن ادماج جميع الاساتذه الذين فرض عليهم التعاقد، ادماجهم في الوظيفه العموميه كامثال يعني اخوانهم المرسمين. وشكرا لزايو سيتي. تحيه نضاليه لعموم الراي العام الوطني الطلابي ديال الاساتذه المعطلين. كما كيلاحظ الكل ان هذه المعركه ديال الاساتذه الذين فرض عليهم التعاقد هي معركه الجماهير ككل، هي معركه كل الكادحين، كل الفقراء اللي جات نتيجه ديال من اجل خوصصه القطاع ديال التعليم، وبالتالي تطبيق املاءات صندوق النقد الدولي والبنك العالمي. لكن الرد ديال الجماهير غالبا ما كيكون كما كيشوف العموم هنايا، وهي ان كل الفئات ديال المجتمع كتصدى لهذه المخططات الطبقيه اللي كتهدف للاجهاز عن المكتسبات التاريخيه. وكما لاحظتوا ان هذه النضالات الجماهيريه هي كتهدف للتنديد بالمخططات الطبقيه التصفويه في حق الشعب المغربي البطل. المساله الاولى الرد على سياسه خوصصه التعليم سنة 1983 كان الرد ديالها في 84 بانتفاضات شعبية، واللي ادى الشعب ضريبة من آلاف الشهداء، آلاف المعتقلين، آلاف ديال المعطوبين. وكذلك هذه المحطات النضالية كتبين مسألة أساسية، وهي أنه باستطاعة الشعب أنه يقدم مزيد من الشهداء، يقدم مزيد من المعتقلين، يقدم المزيد من المعطوبين في سبيل مجانية التعليم وفي سبيل المدرسة العمومية. نحن كمعطلين ديال فرع سلوان كنتواجدوا في المعارك النضاليه ديال الاساتذه الذين فرض عليهم التعاقد من اجل التاكيد على ضروره ترك التعليم جانبا. يعني ما خصش تكون خوصصه ديال هذا القطاع اللي كيفتح مجال لابناء الكادحين وابناء الفقراء في الاستمراريه الدراسه ديالهم، وحتى هما يكون عندهم مناصب شغل اللي راه كتجهز عليها الدوله في سبيل انها تطبق املاءات ديال صندوق النقد الدولي. التواجد ديالنا غادي يكون ميداني، لا سواء مع الاساتذه الذين فرض عليهم التعاقد ولا سواء في المعارك اللي كنخوضوها من اجل الحق ديالنا في الشغل ومن اجل الحق ديال هادو في الترسيم وفي الوظيفه العموميه. تحيه نضاليه للعموم الاعلاميين اللي متبعين المحطات النضاليه لكل الفئات الاجتماعيه من داخل هذا الوطن الجريح، وعاش كل الشهداء. وتحيه. السلام عليكم. باسم التنسيقيه الوطنيه للاساتذه الذين فرض عليهم التعاقد فرع الشرق، درنا هذه الوقفه هنايا على مستوى زايو للتعريف اولا بقضيتنا، واللي ايضا باش نفهموا الناس لماذا وعلاش اصلا هاد الاساتذه اصلا راهم دايرين هاد الاضرابات. لان كاين كثير من الاشاعات اش كتقول لنا باننا رحنا غائبين عن العمل، ماشي رحنا مضربات، وحنا رحنا في اطار التنسيقيه الوطنيه مضربات، وكنامنوا بما تسطره التنسيقيه ونحن معهم الى النهايه والى ان يسقط نظام التعاقد باذن الله.